هذا الدعاء احفظوه، اكتبوه، نقوله نكرره حتى تحفظوه. وانشروا هذا المقطع، وكل من ينشره فله أجره. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدال على الخير كفاعله. كل من يردد هذا الحديث فلك الأجر. إذا كان عليك دين مثل جبل أحد أداها الله عنك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم بثقة لمعاذ: يا معاذ، لو كان عليك مثل جبل أحد دينا أداها الله عنك. يا معاذ قل: اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء، ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك. هذا الحديث أيها الإخوة حديث عظيم. من منا لم يمر بدين؟ من منا لم يمر بضيق؟ من منا لا يتمنى أن يوسع الله رزقه؟ أسأل الله أن يوسع علينا وعليكم، وأن يقضي حاجاتنا وحاجاتكم، اللهم آمين. فعليكم بهذه السنة أيها الإخوة من سنن الحبيب صلى الله عليه وسلم.